بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. النهاردة هنعمل أحلى جرس بالسكر، جرس طرية بالسكر. مقادير بسيطة، متوفر عندنا في البيت. شكلها زي ما احنا شايفين في منتهى الجمال. معانا 3 كوبايات دقيق ومعلقة خميرة ومعلقتين سكر وذرة ملح، معلقتين لبن بودرة ونص كوباية رايب او لبن، وكوباية مية وتلت كوباية زيت ومعلقة بيكنج باودر. هنحط كل المقادير الجافة على الدقيق ونقلبها كويس خالص. بعد كده نبدأ نضيف المقادير السايلة بالتدريج. زي ما شايفين كده حطينا معلقتين لبن البودرة، وهنحط معلقة الخل دي على الرايب، وهنبدأ نضيف كمية الرايب اللي هي نص كوباية ونعجن ونحط المية بالتدريج. اول كوباية في العجن هنستخدم كوباية مية، وبنعجن العجينة كده، نحاول نلم الدقيق كله. نتحكم في العجن ممكن في الطبق او يبقى اسهل علينا عشان ندي العجينة نعملها عرج وتبقى حلوة، نعجنها على الرخامة زي ما احنا شايفين كده. لو احتاجت مية بنضيف لها ذرة مية تاني او كده حسب نوع الدقيق. يعني المية ممكن ناخد كوباية مية، كوباية وربع مية. الزيت تلت كوباية زيت، برضو مش بنضيفها مرة واحدة، بناخد كده بالتدريج برضو جزء جزء زي ما احنا كده شايفين. بنضيف جزء جزء من الزيت ونشربه للعجينة، ونقعد نعجن كده فيه شوية كتار لحد ما بنعمل ملمس للعجينة ناعم كده ويبقى لها عرق قوي. طبعا انا بنهي كده العجينة في الاخر، بحاول اطلع كل العجين اللي في ايدي كده، ما بسيبش حاجة خالص. وهي العجينة يعني بنحط لها كمية الزيت بتبقى ناعمة وطرية كده ومش بتلزق في ايدينا زي ما احنا شايفين كده، طرية جدا. بيجيلها عرق قوي زي الملبن اهي. هنبدأ نجهز، نحط معلقة زيت صغيرة في الطبق كده ونريح فيه العجينة، ونسيبها لنص ساعة، ساعة الا ربع، يعني تبع المكان اللي انت بتحطي فيه العجينة، ان يكون فيه متوفر فيه دفء كده يعني. بغطيها كويس وبحطها في مكان دافي واسيبها تخمر براحتها يعني. انا اكون بعد كده جهزت شوية حاجات لتجهيز الجرس دي. بجهز سمسم محمر كده، حمرنا معلقتين سمسم. حاطه معلقه زيت صغيره برضو لو ايدي ادهنها كده عشان العجينه ما تلزقش في ايدي. وبجهز معلقتين سكر كبار واضيف عليهم ذره قرفه اللي بحشي بيهم الجرس. بحط معلقه سكر صغيره في قلب العجينه كده وبقفل عليها كويس. ومحضره معايا برضو سايل معلقه عسل اسود، حط عليها نص كوبايه ميه مخففاه بيها كده. بحط العجينة بغمسها في السايل ده اللي هو العسل المخفف، وبعدين بحطها على السمسم وبرص كده في الصينية بتاعتي، وهكذا يعني بكمل عجينتي كلها زي ما احنا شايفين كده. العجينة جميلة سهل تشكيلها، تعمليها بالشكل اللي يريحك اللي تحبي تعمليه. وادي زي ما شايفينها كده لونها جميل عشان العسل طبعا المخفف، وهشة وطرية وناجحة 100%. وعايزينكم تشيروا الفيديو وتعرفوا الناس بقناة نانو مامتها، وعشان نوريكم كل حاجة جديدة.